نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل
العلماء استشكلوا هنا عبارة في المسجد، قالوا أن ذلك الوقت لم يكن المسجد قد بني، فماذا يقصد جابر بن عبد الله رضي الله عنه بهذه اللفظة صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد؟ ها؟ لا، قالوا المقصود في المسجد هنا أنه بني بعد ذلك، فكان جابر بن عبد الله يحكي الواقع، يعني يحكي واقعه بعد البناية، بعد بنايته. ومعلوم أن جابر بن عبد الله حدث بهذا الحديث متى؟ في نفس حجة الوداع ولا متأخر؟ متأخر، فكان المسجد قد بني. وبعضهم قال لا يلزم أن جابر حدث بهذا بعد بناية المسجد، وإنما يكون قصد بالمسجد موضع السجود، فقد يكون الموضع ذلك موضع سجود، سواء كان قد بني المسجد أو كان من الحصباء ونحوه مما يسجد عليه. وركب القصوى، ذكرنا هنا مسألة أفعال النبي صلى الله عليه وسلم الجبلية. قال حتى إذا استوت على البيداء أهل بالتوحيد. وش المقصود بالبيداء؟ موضع قرب الحديبية. وهنا مسألة، متى يهل المحرم بالحج أو بالعمرة؟ هل يهل بعد أن يصلي إن كانت فريضة، أو يصلي صلاة الإحرام كما سيأتي، أو أنه يهل بعد ركوبه الدابة، أو يهل بعد انطلاقه ومشيه في السفر؟ في المذهب عندنا أنه يهل بعد الصلاة، وإن كان في زاد المستقنع قال أنه يهل بعد الإحرام، ولكن تعقبه في الروض وقال بعد الصلاة. ومعلوم أن صاحب الروض إذا تعقب صاحب الزاد فهو يتعقبه بما يقرره مذهبا. ومن الفقهاء رحمه الله كاختيار ابن القيم بأن هذا الأمر على السعة، وأنه يجوز أن يهل بعد الإحرام أو بعد أداء الصلاة إن كانت فريضة أو صلاة الإحرام، أو إذا ركب الدابة. قال لأنه ورد عن الصحابة رضي الله عنهم ألفاظ متعددة، وقال هذه الألفاظ التي وردت عن الصحابة كل رأى هلال النبي صلى الله عليه وسلم في حالة من الأحوال فحكى هذا الحال الذي رآه، فيكون هذا مما يسوغ فيه الأمر. قال أهل بالتوحيد. طبعا هنا مسائل عندنا، أولا مسألة الإحرام، ومسألة اللفظ، ومسألة التلبية. فالإحرام اللي هو نية الدخول في النسك ما حكمه؟ ركن. طيب، واللفظ أن يقول لبيك اللهم حجا أو لبيك اللهم عمرة، اللفظ هذا وش حكمه؟ مستحب أو سنة. نعم، فالإنسان لو نوى ولم يتلفظ فقد صح حجه وصحت عمرته وأتى بالركن اللي هو النية. والتلبية ما حكمها؟ أيضا مستحبة عند جمهور الفقهاء، خلافا لأبي حنيفة رحمه الله الذي يرى أنها واجبة. قال أهل النبي صلى الله عليه وسلم بالتوحيد. ماذا يقصد بالتوحيد؟ إيش التوحيد اللي أهل به النبي صلى الله عليه وسلم؟ أيوة، اللي هي مغايرة لتلبية المشركين، اللي هي لفظ التلبية: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. وهذا الترتيب يعني يذكر الفقهاء أن هذه الجملة تقال بطريقتين: بهذه الطريقة لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، على 3 جمل. الجملة الأولى لبيك اللهم لبيك، الجملة الثانية لبيك لا شريك لك لبيك، الجملة الثالثة إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الطريقة الثانية أن يبدأ كل جملة بإيش؟ بلبيك، فيقول لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، هذه لبيك اللهم لبيك الأولى، لبيك لا شريك لك الجملة الثانية، لبيك إن الحمد والنعمة والملك لا شريك لك، هذه جملة ثالثة. واستظهرها أيضا بعض الفقهاء، قالوا لأن فيها بداية بهذا اللفظ. والتلبية ما معناها؟ التلبية وش معناها؟ أيوة، الاستجابة أو اللزوم أو نحوه كما ورد عند أهل اللغة. هنا مسألة اللي ذكرتها قبل قليل، وهي مسألة الصلاة.
هل هناك صلاة للإحرام تخصه أم لا؟ وش المعروف عندكم الآن مستقر في أذهانكم؟ ها؟ ما في دليل؟ يعني كأنك تقول أن الأصل أن ليس هناك صلاة خاصة بالإحرام. طيب، النووي رحمه الله في شرحه على مسلم يقول: وهذا مذهب جمهور الفقهاء، وأن للإحرام صلاة تخصه إلا نفر يسير. يقول مذهب الجمهور أن للإحرام صلاة تخصه، وهذا الصحيح، أن الإنسان إن وافق وقت الصلاة فلا بأس أن يهل بعد الصلاة، وإن لم يوافق وقت صلاة فإنه يصلي صلاة للإحرام. وهذا هو مذهب جمهور الفقهاء رحمهم الله، وعليه أدلة وليس عاريا من الاستدلال، فهو يستدل له بهذا الحديث ويستدل له بأحاديث أخرى في سياقات أن النبي صلى الله عليه وسلم وعدد من الصحابة رضي الله عنهم كانوا يصلون صلاة خاصة بالإحرام. طيب، ذكرنا الاشتراط، وأن المذهب يقول أن الاشتراط مطلق عند الحاجة وعدمها، فهل المقدم هو التلبية أم الاشتراط؟ يعني هل المقدم أن يقول لبيك اللهم لبيك، أو لبيك اللهم عمرة، أو لبيك اللهم حجا، فإن حبسني حابس فمحلي حيث حبستني، ثم يقول لبيك اللهم لبيك، ولا يقول لبيك اللهم لبيك ثم يشترط؟ يدخل في النسك ويشترط ثم يلبي. هذا المعتمد عندنا في المذهب، وبعض الفقهاء يقدم التلبية على الاشتراط. طبعا هم يقولون أولا نية الدخول في النسك، ثم التلبية، ثم الاشتراط. طيب، هذه الصيغة قال: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. هل يقتصر عليها ولا هناك صيغ أخرى؟ أيوة، ولذلك بعض العلماء يقسم التلبية أو الصيغ الواردة في التلبية إلى 4 أقسام. يقولون الصيغة أولا الصيغة الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهي هذه الصيغة، ولذلك جاء في مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم اقتصر عليها، مع أنه كان يسمع بعض الصحابة يهلون أو يلبون بصيغ أخرى، وبقي صلى الله عليه وسلم على تلبيته، يعني بقي صلى الله عليه وسلم ملتزما هذه التلبية. إذن هذه الأولى، الصيغة الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم. القسم الثاني من أنواع التلبية التي وردت عن الصحابة وأقرها النبي صلى الله عليه وسلم، وردت عن الصحابة وأقرها النبي صلى الله عليه وسلم، كما جاء في سياقات بعض تلبيات الصحابة رضي الله عنهم التي لم ينكرها النبي صلى الله عليه وسلم أو أقرها. القسم الثالث قالوا التلبية التي جاءت عن النبي التلبية التي جاءت عن الصحابة ولم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم إقرار ولا إنكار. يعني الثانية، الفرق بينها وبين الثالثة أن الثانية أقرها صلى الله عليه وسلم، والثالثة لم يقرها ولم ينكرها. والرابعة من القسم الرابع من أنواع التلبية هي ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم، ما ورد عن الصحابة أو عن غيرهم من السلف ولم تسمع من النبي صلى الله عليه وسلم، بمعنى أنها صيغ وردت عن الصحابة أو عن السلف. أعيد هذه الأقسام الأربعة: الأولى ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم وهي هذه التلبية، والثانية ما وردت عن الصحابة رضي الله عنهم وأقرها النبي صلى الله عليه وسلم، والثالثة ما وردت عن الصحابة وسمعها صلى الله عليه وسلم ولم يقرها ولم ينكرها، والرابعة ما ورد عن الصحابة أو عن غيرهم من السلف من صيغ متعددة في التلبية. فالأولى سنة، والثانية اختلف العلماء في سنيتها، فمنهم من جعلها سنة، والثالثة على الإباحة، والرابعة على الإباحة. طيب، قال: لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. قال: حتى إذا أتينا البيت استلم الركن. وش المقصود بالركن هنا؟ أيوة، الحجر الأسود. ويقولون الكعبة لها كم ركن؟ 4 أركان، وهي الركن الشامي،
والركن الأسود والركن الغربي والركن اليماني. فالمقصود هنا طبعا الركن عند الإطلاق يقصد به الحجر الأسود، الركن عند الإطلاق يقصد به الحجر الأسود. قال حتى إذا أتينا البيت استلم الركن. تفضل يا شيخ. قال حتى إذا أتينا البيت استلم الركن فرمل ثلاثا ومشى أربعا ثم أتى مقام إبراهيم فصلى ثم رجع إلى الركن فاستلمه ثم خرج من الباب إلى الصفا فلما دنا من الصفا قرأ إن الصفا. طيب نقف هنا فقط. حتى إذا أتينا البيت استلم الركن. قلنا المقصود بالركن عند الإطلاق هو الحجر الأسود، والكعبة لها 4 أركان: يماني وشامي وعراقي، والركن اللي هو الحجر الأسود. قال استلمه. والعلماء عندنا في المذهب يقررون أن استلام الحجر على 3 مراتب. المرتبة الأولى أن تستلمه بمعنى تقبله، نعم، تتمكن من تقبيله، وهذه المرتبة الأولى وهي الأفضل لمن استطاع ولم يلحقه أو يلحق غيره مشقة. والثانية أن تستلمه بماذا؟ باليد، أن تستلمه باليد. والثالثة أن تستلمه بعصا أو نحوها مما إذا كان بعيدا عنك. طيب فإذا لم يتمكن من هذه المراتب الثلاث انتقل إلى الإشارة. قال فرمل 3 ومشى 4. والرمل هنا معناه الإسراع مع تقارب الخطى، ويفرقون بينه وبين السعي الشديد بين العلمين في السعي. وبعض الفقهاء يختار الرمل مطلقا في الطواف وفي السعي، يقول هذا الأكمل أن يرمل الإنسان في الطواف وفي السعي، لكن الصحيح والله أعلم ما دلت عليه السنة أن النبي صلى الله عليه وسلم رمل في الطواف وسعى سعيا شديدا في السعي. وذكر العلماء أن الرمل هنا له حكمة، وهي أن المشركين قالوا سيأتيكم وقد وهنتهم حمى يثرب. أهل المدينة بيأتون، هم يقصدون الصحابة والنبي صلى الله عليه وسلم، وحمى يثرب قد أوهنتهم، يعني أتعبتهم فصاروا لا يستطيعون المشي والحركة. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أو استحب لهم، وأمره هنا صلى الله عليه وسلم أو فعله هنا على الاستحباب وليس على الوجوب. قال فرمل 3 ومشى 4 ثم أتى مقام إبراهيم. ومقام إبراهيم المقصود هنا هل هو الموجود الآن أم أنه كان في موضع ثم تحول عنه؟ الصحيح أنه قد انتقل من موضعه الذي كان عليه، ولذلك بعض الفقهاء يختار أن الإنسان لو أدى الآن الركعتين حتى قبل المقام فإنه قد يكون أداها خلف المقام، لأنه قد انتقل وزحزح وأخر عن موضعه لحاجة الناس إلى ذلك. وأما هذه الأقدام التي يقال بأنها أقدام إبراهيم فقد اختلف أهل التاريخ فيها، فبعضهم ينفي أن تكون هي أقدام إبراهيم وبعضهم يثبت، ويعني جملة من أهل التاريخ والسيرة ينفون أن تكون هذه هي أقدام إبراهيم عليه السلام. قال ثم رجع إلى الركن فاستلمه، يعني النبي صلى الله عليه وسلم استلم الركن كم مرة؟ مرتين، في البداية وفي النهاية. وشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في شرح العمدة يقول يشرع استلام الركن في كل مرة يشرع استلام الركن. طبعا قد يقال بهذا إذا لم توجد مشقة، وإن كان بعض الفقهاء لا يرون هذا، يقولون لأن استلام النبي صلى الله عليه وسلم في البداية وفي النهاية لا يقع بسببه فاصل بين أشواط الطواف، فقد استلمه صلى الله عليه وسلم في بداية طوافه واستلمه في نهايته، ولم يترتب على هذا أن يفصل بين أشواط الطواف بفاصل. والمذهب عندنا يشدد في الفاصل بين الطواف، يقول لا تفصل بين أشواط الطواف بشيء حتى إلا بما له ضرورة كان يحتاج الإنسان، ثم إذا فصل هل يستأنف ولا يبني، هذه أيضا مسألة. فلذلك الأقرب والله أعلم أن الإنسان يستلم في بداية طوافه وفي نهايته إذا تمكن، فإذا لم يتمكن فيكون إما في البداية أو في النهاية، ولا يكون في كل شوط من أشواط الطواف. تفضل. قال ثم خرج إلى الصفا فلما دنا من الصفا قرأ أن الصفا والمروة من شعائر الله أبدأ بما بدأ الله به، فرقي الصفا حتى رأى البيت فاستقبل القبلة فوحد الله
وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ثم دعا بين ذلك 3 مرات ثم نزل إلى المروة حتى انصبت قدماه في بطن الوادي. سعى حتى إذا صعدتا مشى إلى المروة ففعل على المروة كما فعل على الصلاة. ذكر الحديث. جميل. طيب، قال ثم خرج من الباب إلى الصفا. وش المقصود بالباب هنا؟ لا، قالوا هذا الباب كان باب تعرفون قديما في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وإلى وقت التوسعات القريبة كان يعتبر المسعى خارج الحرم، فكان إذا النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعده كانوا إذا أرادوا أن يخرجوا من المسعى خرجوا من هذا الباب. طيب، الباب هذا هل لا زال موجود أم أزيل؟ أزيل وجعل مكانه باب لكن من الخارج. يعني الآن لو تبغى تقول أنا بخرج من الحرم كله ثم أدخل من باب الصفا، فأنت خرجت ثم دخلت مرة أخرى. ولذلك هل هذه سنة تطبق ولا قد فات محلها؟ فات محلها. مثل هذه السنة يقال بأنه قد فات محلها وسقطت، والفقهاء رحمهم الله يقولون السنن تناط بمواضعها، وهذا الموضع أزيل هذا الباب ولم يعد موجودا. سبب الحاجة إليه كما ذكرت لكم أن زمن النبي صلى الله عليه وسلم وإلى وقت قريب، ومن يسأل كبار السن يعرفون هذا، أنهم كانوا يرون أن الصفا والمروة اللي هي السعي المسعى كان خارج الحرم، فكانوا يخرجون من موضع الكعبة وما قاربها إلى المسعى خروجا من هذا الباب. ثم أزيل هذا الباب مع التوسعات التي وقعت من المملكة العربية السعودية على مر الأزمان، التوسعات المختلفة، فسقطت هذه السنة ولم تعد موجودة. والعلماء رحمهم الله كما ذكرت السنن إذا فات محلها سقطت. وأيضا هناك علة وهي خروج النبي صلى الله عليه وسلم من هذا الباب إلى الصفا. لماذا؟ لأني وقفت أنا على بعض الفقهاء يقولون هذا الباب أزيل، نعم، لكنه وضع في التوسعة باسم باب الصفا، أظن موجود الآن، فتخرج ثم تدخل من باب الصفا وتذهب، ويستحبون هذا. ولكن هذه يمكن نستطيع نقول فيها ظاهرية شوي، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كما علل شراح الحديث خرج من هذا الباب لكونه أقرب إلى الصفا، إذا خرج منه كان قريبا من الصفا. فأما إذا خرجت أنت الآن تخرج من الحرم ثم تدخل من باب الصفا فأنت تطيل الأمر. فهذه من جهة فوات محلها سقطت، ومن جهة التعليل فهي معللة بأمر كان مقتضى المصلحة فعله، وقد زال هذا المقتضى في مثل هذا الوقت. تفضل. صلى الله عليه وسلم استلم في بداية الطواف. نعم نعم. طيب، الوقت هذا كثير من الزحام. إيه. آلاف الحجاج. صحيح. ما يستطيع الإنسان مثلا يستلم لو طاف 7 الأشواط ما استطاع أن صدقت. نعم. زحمة الناس وكثرهم وبعض الناس أجسام ما سمعت ولا لا. نعم. ويحذر من مزاحمة وضرر الناس. نعم. ذكرت يمكن في سياق الحديث بس ما أدري نبهت له ولا لا، أن هذه السنة استلام الحجر الأسود مقيدة بشرطين: ألا تؤذي نفسك ولا تؤذي غيرك. ألا تؤذي نفسك ولا تؤذي غيرك، بمعنى إذا كان أنت استلامك سيلحق أذى أو بنفسك أنت، بعضهم يشق على نفسه ويضغط نفسه ويزاحم، أو يلحق الأذى بالآخرين، فلا نقول هذه. وذكرنا أن لها مراتب: مرتبة الأولى الاستلام بالتقبيل، والثانية باليد، والثالثة بالعصا، والرابعة اللي هي بالإشارة. نعم، وتكفي. نعم، جزاك الله خير. طيب، قال ثم أتى مقام إبراهيم فصلى ثم رجع إلى الركن فاستلم ثم خرج من الباب إلى الصفا، فلما دنا من الصفا قرأ: إن الصفا والمروة من شعائر الله أبدأوا بما بدأ الله به. طبعا في بعض الألفاظ ابدأوا بما بدأ الله به، فكأنه أمر، وهنا أبدأوا يعني النبي صلى الله عليه وسلم يخبر، أو جابر يخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم بما فعله. قال: فرق الصفا حتى رأى البيت فاستقبل القبلة فوحد الله وكبره. طبعا العلماء رحمهم الله قالوا هنا التوحيد ورد بصيغ. الصيغة التي وردت في الحديث: لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. صيغة أخرى أضافها بعض فقهاء الحنابلة قالوا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. واستنكر هذه الزيادة شيخ الإسلام ابن تيمية، ورأى في شرحه للعمدة أن الصحيح الذي جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا إله إلا الله وحده نصر عبده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ولكن هذه الصيغة ثبتت من حديث جابر رضي الله عنه فيقال بصحتها. هنا ذكر الفقهاء رحمهم الله أنه إذا بدأ في المسعى فيشرع له ثلاثة أمور. الأمر الأول التوحيد اللي هو لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والثاني التكبير، والثالث الدعاء. أحسنت، التهليل والتكبير والدعاء. فيبدأ فيقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ثم يكبر. وهل التكبير يكون مثنى أو يكبر 3 مرات؟ الذي استظهره كثير من الفقهاء أن التكبير والتهليل يكون 3 مرات، فيقول لا إله إلا الله 3 مرات ثم يكبر 3 مرات ثم يدعو مع بداية كل شوط من أشواط ذهابه إلى المروة ورجوعه من المروة إلى الصفا. يعني يبدأ بالدعاء مع بداية سعيه، ويفعل هذه الأمور الثلاثة مع كل شوط اللي هي التهليل والتكبير والدعاء. تفضل. لو مثلا الإنسان ما قال الكلام هذا لجهل إيه؟ هل عليه شيء؟ لا الذي لا يعرف هذه الأشياء ويجهلها لا شيء عليه. هذه الأشياء وهذه الأحاديث الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم ينبغي على الإنسان يتعلمها ويتفقه في الدين. لكن لو فاته شيء منها في أوقات مضت بسبب جهله بها فنقول لا شيء عليه، لأن هذه كلها من السنن. هذه كلها من السنن، وأنتم تعلمون أن الحج له أركان وله شروط وله سنن، وأوسع الأمور السنن، والأركان لا ينبغي التقصير ولا التفريط فيها. فأركان الحج كم؟ 4، وهي النية، نية الدخول في النسك، والثاني الوقوف بعرفة، والثالث طواف الإفاضة، والرابع السعي. والعمرة لها كم ركن؟ 3، نية الدخول في النسك اللي هو الإحرام، والطواف والسعي. هذه أركان لا ينبغي التقصير فيها. هناك شروط في كل، يعني في العمرة شروط وفي الحج شروط، منها الإحرام مثلا من الميقات المخصص لبلده، ومنها تجنب الوقوع في شيء من محظورات الإحرام، ومنها. فهذه الشروط أخف من الأركان، بمعنى أنه لو حصل إخلال في شيء من الشروط فيمكن أن يتدارك، يجبر بدم كما يقال. ثم تأتي المرتبة الأوسع وهي السنن، وهي سنن قولية وسنن فعلية. هذه لو وقع من الإنسان نسي لها أو كان لا يعلمها يجهلها فيقال بأن هذه السنن يفوت محلها إذا كان الإنسان لا يعرفها، وينبغي عليه أن يتعلم ويحرص على أن يتفقه في الدين، فإن هذه من سنة النبي صلى الله عليه وسلم التي ينبغي تعلمها والاستنارة بها. تفضل. اللي تشوفون الشيخ، ها؟ ما في مشكلة؟ أنا ما عندي مشكلة، بس أنتم في التنسيق عندكم مشكلة ولا؟ ها؟ الوقت؟ طيب نأخر يا شيخ مشايخ. فين وصلنا يا شيخ؟ أيوة، قال ثم دعا بين ذلك 3 مرات. ومن هنا اللي ذكرناه مسألة أن يكون 3 مرات. ثم نزل إلى المروة حتى انصبت قدماه في بطن الوادي، سعى حتى إذا صعد مشى إلى المروة، ففعل على المروة كما فعل على الصفا. وهنا مسألة اللي هي السعي الشديد بين العلمين. طيب، رقي الصفا والمروة، وش الحد الذي يعتبر الإنسان إذا فعله أجزاءه؟ ها؟
بداية، ترى ما سمعت الفاصل. أيوة الجبل، أيوة بداية الجبل. أي نعم. وش حده الآن؟ حدوه الآن بحد، قالوا اللي هو بداية العربات. أي نعم، قالوا هذا بداية العربات، يعتبر أن الإنسان قد استوفى، ولا يلزمه الصعود، لا يلزمه الرقي على الصفا ولا الرقي على المروة، لأن هذا الحد بعض الناس يفهم أنه لابد أنه يستوعب. طبعا تعرفون الآن أنه أغلق أصلا جزء منه كبير، فإذا استوعب الإنسان هذا الحد المطلوب منه فقد أدى السعي أداء صحيحا. طيب، احنا ذكرنا أنه يستحب التهليل والتكبير والدعاء، أيضا أمر رابع وهو رفع اليدين. رفع اليدين أثناء الدعاء هذا مطلوب، وقد ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، الدعاء بما يدعو الإنسان؟ الدعاء يجمع بين أمرين، بين الدعاء الوارد وبين الدعاء المطلق. الدعاء الوارد يعني ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم مطلقا، فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أدعية كثيرة، فيدعو الإنسان بما ورد. ثم كل إنسان له حاجة من الحاجات، أنا لي حاجة والثاني له حاجة والثالث له حاجة، فيدعو الإنسان بحاجته، وقد تختلف حاجات الناس حسب التزاماتهم وأحوالهم وظروفهم. تفضل. قال فذكر الحديث وفيه فلما كان يوم التروية توجهوا إلى أنه رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر متدخلا حتى طلعت الشمس، فأجاز حتى تتواجد القربة قد ضربت له بمنها فنزل بها حتى إذا زغت الشمس ومر البصر فرحلت له فأتى بطن البلد فضل الناس ثم أذن ثم قام فصلى الظهر ثم قام فصلى العصر ولم يصلي بينهما شيئا. طيب، هنا قال فلما كان يوم التروية توجهوا إلى منى، ويوم التروية هو اليوم الثامن من ذي الحجة. وقال الفقهاء يستحب في يوم التروية أمور: أولا أن يحرم الإنسان بالحج في اليوم الثامن اللي هو يوم التروية، وثانيا أن يكون الإحرام من مكة ما يكون من منى. طبعا هذا إن تيسر، نعرف الآن أن مع الحملات لا يتيسر هذا ويحرم الإنسان من موضعه. ثالثا أن يكون الخروج إلى منى بعد الإحرام، بمعنى أنه يحرم ثم يخرج. رابعا أن يبكر في الخروج، أن يبكر في خروجه بحيث يدرك 5 صلوات. وش الصلوات ال5 اللي يدركها؟ الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر. نعم. طيب، قال هنا توجهوا إلى منى وركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر، ثم مكث قليلا حتى طلعت الشمس فأجاز حتى أتى عرفة. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم خرج من منى إلى عرفة بعد إيش؟ بعد أن طلعت الشمس. ولذلك انفرد الحنابلة عن بقية المذاهب بأنهم قالوا بداية الوقوف بعرفة من متى؟ من بعد طلوع الشمس. قالوا إذا طلعت الشمس جاز الوقوف بعرفة وإلى الغروب. بقية المذاهب الحنفية والمالكية والشافعية يقولون وقت الوقوف بعرفة بعد الزوال. طبعا يترتب عليه على مذهب الحنابلة أنه لو وقف إنسان قبل الزوال حجه صحيح ولا لا؟ على مذهب الحنابلة صحيح، وعليه دم، بمعنى أنه وقف ودفع. على مذهب الفقهاء لو وقف شخص قبل الزوال ودفع قبل الزوال فحجه باطل ويعتبر كأنه لم يقف، كأنه طبعا الأقرب من ناحية الدليل مع من؟ حنابلة ولا غيرهم؟ هنا لا، من ناحية الدليل لا، مع الجمهور، وأن وقت الوقوف بعرفة من زوال الشمس إلى الغروب. طبعا الوقوف بعرفة يشترط له بعض الفقهاء مثل المالكية وغيرهم أن يجمع في وقوفه إذا وقف نهارا فيجمع بين النهار والليل، بمعنى أنه لا يدفع إلا بعد غروب الشمس، فلو دفع قبل غروب الشمس على مذهب المالكية فأيضا حجه باطل.
بخلاف بقية المذاهب الثلاثة فيرون أنه لو دفع قبل غروب الشمس فإن حجه صحيح وعليه دم. إذن ما المشروع بالنسبة للوقوف بعرفة؟ المشروع بالنسبة للوقوف بعرفة أن يقف الإنسان فيها من زوال الشمس ويبقى فيها حتى تغرب الشمس ثم يخرج منها. هنا أدى الركن والواجب والسنة، أدى الركن كاملا ولم يقع منه إخلال، والواجب دفع بعد الغروب، والسنة طبق فعل النبي صلى الله عليه وسلم. وأما بالنسبة إلى خروج النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى أنه طلع بعد الفجر، فالنبي صلى الله عليه وسلم كان مقتضى الحال يقتضي منه ذلك، فكان معه جمع كبير وكانوا كلهم يسيرون على أرجلهم غالبهم، وإنما كان صلى الله عليه وسلم راكبا في بعض المواضع، واختلفوا هل ركب النبي صلى الله عليه وسلم في حجه كله أم لا، وهذه مسألة تبحث عند الفقهاء رحمهم الله. طيب، هنا بالنسبة ل منى يوم التروية ويوم عرفة، هل تقصر الصلاة وتجمع أم لا؟ للآفاق ولغيره. طبعا مذهب الحنابلة أن القصر والجمع يكون للآفاق، وأما أهل مكة فإنه ليس لهم قصر ولا جمع، لأنهم يرون أن مقتضى القصر والجمع هو السفر. ومذهب المالكية ونسيت الآن معهم الحنفية وغيرهم أن مقتضى القصر والجمع هو النسك، ولذلك على قول المالكية لا يفرقون بين الآفاق وغيره، ويقول الجميع يقصر ويجمع، يقصر ويجمع. طيب، هذه المسألة الخلافية، هذه مثل مسائل الخلافية، لو أنت ترى فيها شيء، يعني ترى مثلا مذهب الحنابلة هو الصح، ولكن عندك في الحملة أو المجموعة اللي انت معهم كانوا يفعلون شيء آخر غير الذي تراه، تأخذ بقولهم ولا بقولك؟ أيوة، نعم. كما يقال يعني حكم الحاكم يزيل الخلاف في هذه المسألة، وسواء كان الحاكم الأعلى أو من هو دونه، فإذا قرر في هذه المسألة شيئا واختاره سواء مفتي الحملة أو رئيس المجموعة أو غيرهم فإنه يعمل به. قال: ثم مكث قليلا حتى طلعت الشمس فأجاز حتى أتى عرفة. تفضل. قال: فأجاز حتى أتى عرفة فوجد القبة فقربت له بنمرة فنزل بها حتى إذا زالت الشمس ومر بالقصوى فرحلت له فأتى بالوادي فخطب الناس ثم أذن ثم أقام فصلى الظهر ثم أقام فصلى العصر يصلي بينهما شيئا ثم ركب حتى. طيب، قال: فأجاز حتى أتى عرفة فوجد قبة قد ضربت له بنمرة، يعني هذه القبة جعلت للنبي صلى الله عليه وسلم بنمرة. طيب، هل نمرة من عرفة ولا لا؟ بمعنى لو وقف الإنسان بنمرة يوم كامل حجه صحيح ولا غير صحيح؟ حجه غير صحيح. ولذلك فالنبي صلى الله عليه وسلم دخل عرفة بعد ذلك، قال: ضربت له بنمرة فنزل بها حتى إذا زاغت الشمس أمر بالقصواء، والقصواء هذه وش هي؟ ناقته صلى الله عليه وسلم. وبعض الفقهاء يقول أن هذا أن ناقة النبي سميها ناقة واحدة، سميت بالقصواء وسميت في الحديث الآخر بالعضباء وغيرها، وبعضهم يقول لا، هي أكثر من ناقة، وهذه ألقاب وأسماء لها. قال: أمر بالقصواء فرحلت له فأتى بطن الوادي فخطب الناس. يعني نعرف أن الناس اليوم يقفون بعرفة وتتم الخطبة بهم خطبة عرفة، وتجمع الصلاتان هي صلاة الظهر والعصر، جمع تقديم ولا تأخير؟ جمع تقديم. ثم بعد ذلك يتفرغ الحاج بعد ذلك لما شرع له في ذلك اليوم. والمشروع في يوم عرفة الدعاء وإيش؟ أيوة، وشيء ثالث؟ لا للحاج التخضع والتذلل، وهذا ذكره جملة من الفقهاء، وهو مشروع بذاته، يعني كون الإنسان يكون في عشية عرفة في خضوع وذل الله سبحانه وتعالى، فهذا مقتضى مثل هذا اليوم الذي هو من أندر الأيام التي تمر بالإنسان. وربما بعض الناس لا يدرك الحج إلا مرة واحدة في عمره، وبعضهم قد يتيسر له الحج أكثر من مرة، فمثل هذا اليوم ومثل هذه اللحظات ينبغي على الإنسان
أن يستغلها وأن يعطيها حقها من ذكر الله سبحانه وتعالى ومن الدعاء ومن التضرع والتذلل والتخضع لله سبحانه وتعالى. فإن مجرد التخضع والتذلل والانكسار بين يدي الله جل وعلا يعتبر عبادة لله سبحانه وتعالى مطلوبة من الإنسان في مثل هذا اليوم، حتى أنه معروف أن الشيطان لا يرى في يوم من الأيام أصغر منه في يوم عرفة، لما يرى من إقبال الناس على الله سبحانه وتعالى بدعائهم ورجائهم واستغاثتهم له سبحانه وتعالى. قال: فرحلت له فأتى بطن الوادي فخطب الناس ثم أذن ثم أقام فصلى الظهر ثم أقام فصلى العصر ولم يصلي بينهما شيئا، يعني لم يصلي بين الظهر والعصر شيئا. وهذه مسألة عند الفقهاء رحمهم الله، وهي إذا جمعت الصلاة إلى صلاة أخرى فهل يجوز للإنسان أن يفصل بينها بفاصل؟ تعلمون من مذهب الحنابلة وغيرهم أنهم لا يجيزون للإنسان أن يفصل بين الصلاتين المجموعتين بفاصل، بل ينبغي بمجرد السلام من الأولى أن يبدأ بالتكبير للثانية ولا يفصل بينهما بفاصل. وقالوا لو فصل بينهما بفاصل بطل جمعه، حتى عندهم في المعتمد أنه لو كان الفاصل هو أن يذهب يتطهر أو نحوه يبطل جمعه، لأنهم يرون أن الصلاتين صارتا كالصلاة الواحدة لا يجوز الفصل بينها بفاصل. والصلاة الواحدة لو طرأ عليك في أثنائها ما يدعو للخروج منها هل تصح ولا ما تصح؟ لا تصح. فكذلك الصلاتان المجموعتان عند الحنابلة. طبعا اختيار شيخ الإسلام وجملة من الفقهاء يخالفون في هذا ويقولون لا بأس بالفصل اليسير بين الصلاتين أو الذي تدعو له الحاجة. قال: فترك حتى أتى الموقف فجعل بطن ناقته قصوى إلى الصخرات وجعل حبل المشاة إليه واستقبل القبلة فلم يزل واقفا حتى غربت الشمس وذهبت الصبوة قبيلا حتى رأى القرص ودفع وقد شنق للقصوى الزمام حتى إن رأسها ليصيبه ملك رحله ويقول بيده اليمنى: أيها الناس السكينة السكينة. كلما أتى حبلا أرقى لها قليلا حتى تصعد. كلما أتى حبلا أرقى لها قليلا حتى تصعد. طيب، قال: ثم ركب حتى أتى الموقف. إيش نأخذ من قوله حتى أتى الموقف؟ أيوة، يعني تنبيه هنا على أن بقاءه صلى الله عليه وسلم في نمرة لم يكن معتبرا، وإنما كان بمقتضى الراحة واجتماع الناس كما ذكرنا. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يراعي هذا الأمر كثيرا، فهو راعاه في أول حركته من المدينة عند ذي الحليفة، راعى اجتماع الناس وأنه يرقبهم وينتظرهم حتى يجتمعون ثم ينطلق بهم صلى الله عليه وسلم، وراعاه هنا أيضا في نمرة وراعى في مواضع كثيرة صلى الله عليه وسلم. قال: ثم ركب حتى أتى الموقف فجعل بطن ناقته القصواء إلى الصخرات. والصخرات هذه هل الوقوف عندها مستحب ولا هذا من الأشياء التي فعلها النبي صلى الله عليه وسلم بمقتضى الحاجة؟ أيوة، في المذهب أن هذا على سبيل الإباحة الوقوف عند الصخرات وليس على سبيل الاستحباب، وإن كان بعض الفقهاء في المذاهب الأخرى يرون أنه مستحب الوقوف عند الصخرات. وكما ترون يعني بعض المقلدة والمتبعة الذين يحجون يحرصون على هذه النقطة ويجتمعون عند هذه الصخرات ويبقون عندها وقت من الزمان. قال: وجعل حبل المشاة بين يديه. إيش معنى حبل المشاة؟ الحبل طبعا الحبل قالوا يفرق بين الحبل والعرق أو العرق. فالحبل هو الطريق اليسير، قالوا الذي هو يكون بين 2 إلى 5 أمتار، والعرق هو الممتد الذي قد يصل إلى 100 متر أو 50 متر أو نحوه. فإذا قيل كما سيأتي بعد قليل قال: كلما أتى حبلا أرخى لها قليلا، يعني كلما أتى مكانا فيه فسحة وفيه سعة وفيه انبساط حتى لو 5 متر أقل أو أكثر فإن النبي صلى الله عليه وسلم يرخي لها البساط لتنطلق. لكن إذا قيل حبل المشاة فالمقصود مكان اجتماعهم، مكان مجتمعهم وتجمعهم، كما هنا قال: حبل المشاة بين يديه، يعني
اجتماعهم جعله بين يديه واستقبل القبلة صلى الله عليه وسلم، فلم يزل واقفا حتى غربت الشمس وذهبت الصفرة قليلا. وهذه السنة، أن يبقى الإنسان بعرفة حتى تغرب الشمس وتذهب الصفرة ويغيب القرص ثم يدفع بعد ذلك. قال: وقد شنق للقصواء الزمام حتى إن رأسها ليصيب مورك رحله. إيش معنى شنق لها الزمام؟ أيوة، حتى تنطلق. ويقول بيده اليمنى: أيها الناس السكينة السكينة. وليس المقصود الانطلاق السريع، وإنما المقصود أن تتحرك في المواضع التي يكون فيها انفساح ثم تبقى بعد ذلك، اللي هو الوقوف فين يا شيخ؟ هذا طبعا ذكرت لكم أن عرفة فيها 3 أمور: فيها ركن وفيها واجب وفيها سنة. فالركن هو أن يقف بعرفة في أي لحظة من زوال الشمس إلى فجر يوم، يعني لو واحد جاء عرفة قبل أذان الفجر من يوم النحر ب10 دقائق، هل أدرك الوقوف ولا ما أدركه؟ ودليله حديث من؟ أيوة، عروة بن مضرس رضي الله عنه في السنن قال: أكللت دابتي وأتعبت نفسي ما تركت موضع وبر أظن إلا أو موضع جبل أو وبر إلا وقفت عليه. يقول أنني وقفت بعرفة، طبعا كان هو أدرك بعد الغروب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من وقف أو من صلى معنا صلاتنا وكان قد وقف بعرفة أي ساعة من ليل أو نهار فقد تم حجه وقضى نسكه. يعني فبين النبي صلى الله عليه وسلم بهذا القول أن من وقف بعرفة في أي لحظة من زوال الشمس إلى ما قبل الفجر من يوم النحر فإن حجه صحيح. لكن ذكرت لكم أن هناك واجب. الواجب هو أن يقف الإنسان بعرفة حتى تغرب الشمس إذا وقف في النهار، فلو دفع قبل الغروب فعليه دم. طيب، ما هي السنة؟ السنة أن يقف الإنسان وقت الوقوف كاملا، بمعنى أن يدرك ما بعد الزوال ويقف إلى أن تغرب الشمس ويغيب القرص كما جاء في فعل النبي صلى الله عليه وسلم. ففعله صلى الله عليه وسلم هنا سنة، لا شك أنه سنة. ومن تجاوز هذه السنة، بمعنى لو أن إنسانا لم يفعلها فنقول أخل بالسنة. واضح؟ نعم. قال: كلما أتى إلى الأرض قالها قليلا حتى تصعد حتى أتى الكرسي فصلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين ولم يسبح بينهما شيئا، ثم اضطجع حتى طلع الفجر فصلى الفجر حين تبين له الصبح بأذان وإقامة ثم رجع حتى. طيب، قال هنا: حتى أتى المزدلفة فصلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين ولم يسبح بينهما شيئا. طبعا تعرفون حكم المبيت بمزدلفة، هل هو من الواجبات ولا من الأركان؟ من الواجبات. المبيت بمزدلفة من واجبات الحج التي لو لم يفعلها الإنسان لوجب عليه الدم. قال: حتى أتى المزدلفة فصلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين، بأذان واحد وإقامتين ولم يسبح بينهما شيئا، يعني لم يصلي بينهما شيئا. وقد ذكرت لكم مقتضى الجمع بين الصلاتين أن الإنسان لا يفصل بينهما بأي فاصل. قال: ثم اضطجع حتى طلع الفجر. طبعا العلماء هنا يقولون هناك سنة وهناك شيء مباح. السنة هو أن يبيت الإنسان بمزدلفة، والمباح أن ينام. يعني النوم، اضطجاعة النبي صلى الله عليه وسلم هنا، هل هي على سبيل الاستحباب ولا هي بمقتضى الحاجة إليها؟ الصحيح أن النوم بمزدلفة ليس بمستحب، وإنما هو مباح. إن احتاج الإنسان إليه نام، وإن لم يحتاج إليه فإنه لا يقال بأنك تنام حتى تتبع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، هناك بعض الفقهاء اختار الاستحباب في النوم، ولكن الذي عليه الجمهور أن
المبيت هو الواجب والمسنون من جهة استيعاب المبيت كاملا. إذا قلنا أنه واجب وسنة بمعنى أن قدرا منه واجب وقدرا منه سنة. فالقدر الواجب منه هو أن لا يترك الإنسان المبيت. فمثلا لو أن إنسانا بات بمزدلفة ثم دفع بعد منتصف الليل، فعندنا مثلا في المذهب أن حجه صحيح وليس عليه دم وقد أدى الواجب. لكن إذا بات الإنسان بمزدلفة وبقي حتى وقف بالمشعر فهنا أتى بإيش؟ بالواجب كامل وأتى بالسنة عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال حتى طلع الفجر فصلى الفجر حتى تبين له الصبح بأذان وإقامة. تفضل. هنا مسألة ذكرها بعض الفقهاء وليست من مسائل الحج بالأصالة، وإنما لها علاقة أيضا بمسألة الصلاة. قالوا هل النبي صلى الله عليه وسلم أوتر في تلك الليلة ولا لم يوتر؟ مقتضى حديث جابر أنه لم يوتر، ولذلك اختلف الفقهاء قديما حتى بعض الإمام أحمد رحمه الله عنه أكثر من رواية في هذه المسألة، وذكروا أن الشيخ بن باز رحمه الله كان يميل إلى قبل السنوات الأخيرة من حياته إلى أنه لا يوتر في تلك الليلة، ثم ترجح عنده الوتر. فالذين قالوا أنه لا يوتر قالوا أن حديث جابر ليس فيه ما يدل على أنه صلى الله عليه وسلم أوتر في تلك الليلة، ولكن الذين قالوا أنه يوتر قالوا أن فعله الديموم صلى الله عليه وسلم الدائم أنه لا يترك الوتر. فجابر رضي الله عنه لم يذكره ربما لأنه كان مما هو مستقر في الأذهان أنه صلى الله عليه وسلم لا يتركه، ولعل هذا هو الأقرب والله أعلم أن الإنسان لا يترك الوتر. نعم. قال فدعاه حتى أسفر جدا، فدفع قبل أن تطلع الشمس حتى أتى بطن محسن فحرك قليلا، ثم سلك الطريق الوسطى التي تخرج على الجمرة الكبرى حتى أتى الجمرة التي عند الشجرة فرماها بسبع حصيات يكبر مع كل حصاة منها مثل حصى الخجف وما من بطن الوادي، ثم صرف إلى المنحر فنحر، ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فأفاض إلى البيت فصلى لمكة الظهر. رواه مسلم مطولا. طيب. قال ثم ركب حتى أتى المشعر الحرام. طبعا العلماء رحمه الله ذكروا أيضا هناك سنن هنا، منها أن الفجر هنا تعلمون أن هناك مسألة عند الفقهاء هل الفجر يستحب فيها التغليس ولا الإسفار؟ والتغليس معناه أن يصليها في أول الوقت والوقت لا يزال في الظلمة، والإسفار أن يؤخرها. والفقهاء بين مذهبين، منهم من يستحب التغليس ومنهم من يستحب الإسفار. ولكن هنا بالنسبة ليوم النحر المستحب في الفجر التغليس ولا الإسفار؟ لا، التغليس، كما فعل صلى الله عليه وسلم، فقد صلاها في أول وقتها حتى ذهب وخرج صلى الله عليه وسلم إلى المشعر الحرام كما هنا، فاستقبل القبلة فدعا وكبر وهلل فلم يزل واقفا. طيب، الخروج إلى المشعر الحرام مستحب ولا ما هو مستحب؟ للمشعر الحرام والبقاء فيه مستحب كما فعل صلى الله عليه وسلم. هنا ركب حتى أتى المشعر الحرام فاستقبل القبلة فدعا وكبر وهلل فلم يزل واقفا حتى أسفر جدا، فدفع قبل أن تطلع الشمس حتى أتى بطن محسر. ومحسر هذا هو وادي، والنبي صلى الله عليه وسلم أسرع فيه، والعلماء عللوا إسراعه صلى الله عليه وسلم في هذا الوادي بعلتين. منهم من قال أن النبي صلى الله عليه وسلم أسرع فيه لأن هذا الوادي كان قد عذب فيه الذين كانوا يريدون أبرهة، الذين كانوا يريدون هدم الكعبة، فكان صلى الله عليه وسلم يسرع فيه كفعله صلى الله عليه وسلم في المواضع التي فيها عذاب لأقوام من السابقين. فهنا إذا قلنا بأن هذه العلة يكون الإسراع مستحب ولا لا لكل أحد؟ نعم، يكون مستحب لأنه فعله صلى الله عليه وسلم، وهو فعل معلل بأنه واد عذب وأهلك فيه
الذين أرادوا قصد الكعبة. من الفقهاء من علل قالوا لا، النبي صلى الله عليه وسلم أسرع في هذا الوادي لأنه كان واد واسع، كان وادي فيه سعة، فوجد النبي صلى الله عليه وسلم فيه مجال للإسراع، فهنا يكون هذا الفعل بمقتضى إيش؟ الجبلة والحاجة، وليس بمقتضى السنة التشريعية، فيكون الإسراع في هذا الوادي على الإباحة، إن احتاج إليه الإنسان أسرع، وإن لم يحتاج إليه لم يسرع. وهذا استظهره بعض الفقهاء وقالوا أنه صلى الله عليه وسلم أسرع في هذا الوادي لأجل هذا الأمر. قال فحرك قليلا ثم سلك الطريق الوسطى التي تخرج على الجمرة الكبرى. طبعا تعلمون أن الإنسان إذا أتى يوم النحر فإنه يشرع له كم عمل، وهي رمي الجمرة، أيوة، وأيضا طواف الإفاضة. فيشرع له أولا يبدأ بما بدأ به صلى الله عليه وسلم، فيرمي الجمرة الكبرى. هل يرمي معها غيرها ولا يقتصر عليها؟ يقتصر عليها. ثم بعد ذلك كما فعل صلى الله عليه وسلم قال حتى أتى الجمرة التي عند الشجرة فرماها ب7 حصيات يكبر مع كل حصاة منها مثل حصى الخذف، يعني هذه الحصيات التي رمى بها النبي صلى الله عليه وسلم مثل حصى الخذف، رمى من بطن الوادي ثم انصرف إلى المنحر فنحر. فهذا الفعل الثاني اللي هو النحر، إذا ساق الهدي، نعم، إذا كان متمتعا أو قارنا. ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فأفاض إلى البيت فصلى بمكة الظهر. وهذا الفعل الثالث الذي فعله النبي صلى الله عليه وسلم. طيب الحلق لم يرد هنا، تكمل لنا من مسلم لأن الحديث هنا اختصره. بالنسبة هنا للحصيات تجد أنه قال رماها ب7 حصيات مثل حصى الخذف، وهذا المقدار في هذه الحصيات المقدار المشروع، لا تكون كبيرة ولا تكون صغيرة، إنما تكون مثل حصى الخذف. تبغى تقول شيء والد؟ طبعا ذكر وصلت يا شيخ، تفضل. قال ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فأفاض إلى البيت فصلى بمكة الظهر فأتى يعني المطلب يسكن على زلزل فقالت عقبة يعني المطلب لما أن يغلبكم الناس على سقاطكم لا أنزعت معكم فناولوه تدعون فشرب منه. طبعا هنا النبي صلى الله عليه وسلم فعل هذه الثلاثة الأمور بالترتيب. بدأ برمي جمرة العقبة. جمرة العقبة لماذا قال هنا أنه رماها من بطن الوادي؟ تعرفون جمرة العقبة قديما كان هناك جبل محاذي لها، أيوة، وملاصق، فكان إمكانية الرمي مثل ما فعل صلى الله عليه وسلم. طبعا هذا الجبل أزيل الآن. ثم النبي صلى الله عليه وسلم نحر الهدي ثم ذهب إلى الطواف، طواف الإفاضة، فطاف صلى الله عليه وسلم، ثم ذهب إلى بني عبد المطلب لأنهم كانوا مسؤولين عن إيش؟ السقاية. فقال صلى الله عليه وسلم، أعد يا شيخ، فقال فأتى عبد المطلب فأتى بني عبد المطلب يسكن على زلزل فقالت يا بني عبد المطلب فلا يغلبكم الناس على سقاطكم لا نزعت معهم فناولوه تدعون فشرب منه. أيوة، وهو من المشروعات ومما يستحب للإنسان أن يشرب من ماء زمزم. قالوا ويشرب منه ويتضلع، وقالوا معنى يتضلع يعني حتى يرتوي، حتى يرى أنه لم يعد يستطيع أن يشرب زيادة، يعني اكتفى، كما فعل صلى الله عليه وسلم هنا. تفضل يا شيخ.
لا من مسلم. أيوة نكمل الحديث من مسلم لأنه ورد فيه بعض الزيادات. انتهى مسلم. أي طيب جزاك الله خير. بهذا نصل إلى نهاية شرح هذا الحديث أو التعليق عليه، ليس شرحا موسعا إنما هو تعليق، وأعرف أن عندكم أكثر مما سمعتم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع المتحدث والسامع، وأن يوفقنا وإياكم لكل خير، والله أعلم، وصلى الله على محمد. شكرا الله لكم فضيلة الشيخ ما قدمتم، ولكم. وأسأل الله عز وجل يثمن جهودكم وتعليقكم الجنة والحظ. ونذكركم الإخوة بالدرس يوم السبت بعد صلاة المغرب في الجامع بعنوان القواعد الأصولية وأثرها في بيان آيات الحج لفضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور سعيد بن زيد الكندي. نسأل الله لنا ولكم التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم.